كتشوفوا مشاهدينا الكرام، ها هي معكسه مزيان كيكون فيها هذوك الحبيبات. ها هي شوفوا هذا الماء، ها هو هذا غادي نفرغه صافي. كتعاودوا لها 3 الخطرات وكتقليوها. ها شوفوا كتكوروها بحال هكا صافي وصوروا بهذه الطريقه. ها هي كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، انا هنايا غليت الزعتر ودرت فيه الملحه انا درت غير عاديه، وهي من الاحسن ديروا الملحه الحيه كتذوبوها في هذاك الزعتر وكتعجنوا بها ان شاء الله. هذيك هي بعد ما حيت منها هذاك الماء وكتعجنوا بها هذيك الزبيده ديالكم. المهم حتى هذاك التفل ديال الزعتر ما غاديش نستعملوه، ما غاديش نضيعوه صافي. غادي نصب عليه هذاك الماء ديال الزعتر، نجم هذا الكميه صافي ونشوف القياس ديالو. كتبداه هادي كتبداو تدخلوا هذيك الملحه. المهم حجره، الا درتو الملح الحيه حجيره واحد الطوبه شويه هكذا على حسب. المهم طوبوا هذه الملح العاديه كديروا واحد 2 معلقات كبار، يعني على حسب كميه الزبده اللي عندكم. انا هذه ثمن نص كيلو. المهم كتحاولوا تدخلوا فيها مزيان هذاك الزعتر هكا. كتحاولوا مشاهدينا الكرام هكا هذه هي الطريقه باش كتعجنوا ديك الزبيده ديالكم. اذا كانوا بحال شي حبيبات كيمشي هكا، تحاولوا تدخلوا فيها داك الماء ديال الزعتر مزيان. ولا شاط لكم شي كميه ديال الماء ديال الزعتر كتزيدوا فوقها، راه كتشرب هذاك الماء ديال الزعتر ان شاء الله كتعقم مزيان. المهم الاحسن تخليوها واحد 2 جوغ ولا، وهكا ديروها في الثلاجه غير لتحت هكذا باش ما تبقاش جاريه هكا بهذاك الماء ديال الزعتر. والماء ديال الزعتر ما يكونش سخون، كتبردوه مزيان كديروه في الثلاجه ولا كتبردوه على برا عاد باش كتعجنوا لحقا شويه كتطلق. المهم خصها كتكون مطلوقه هكا صافي هكا حتى نكملوا ان شاء الله. ندخل فيها داك الماء ديال الزعتر مزيان ونديرها كي قلت لكم كمول ولا شي حاجه اللي عندكم، ولا زلافه ديال الفخار ولا صافي. وكديروا فيها وكتغطيوها بالفيلم اليمونتير وديروها تخليوها واحد 2 جوع عاد نكملوا ان شاء الله المرحله الاخيره. ها هي مشاهدينا الكرام بعد ما بيتو هذا 3 ايام، درت له 3 ايام باش يشرب هذاك الزعتر مزيان صافي. كما كتشوف كنت مغطيه هكا بالفيلم اليمونتير. ها هو شوفوا هذاك الماء ديال الزعتر، ها هو تبارك الله كاع شربوا. ها هو كتشوفوا صافي. هادي نحيدو من هذا الاناء، هادي ديروا هنايا. الا كانت عندكم الحراره في الصيف ديروه في الثلاجه تبيتوه، لان كتكون الحراره برا كذوب لكم هذيك الزبده. ولا كانت هكا في الشتاء معليش على برا صافي. كما كتشوفوا ها هو هنا شوفوا كاينه. الا شفتوا عاد باقي فيه هذاك الماء ديال الزعتر كتقطروه مزيان. شوفوا دابا ها هو ما فيهش بزاف، ها شفتوا الكميه اللي كاينه. واللي بقى له بزاف هكا ولا تقدروا ديروه على نهار ديروه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها هي رطبه، خصكم كاع هذوك الحبيبات اللي يكونوا فيها ما يبقاوش. هكا دوك غادي نخرج من هذاك الماء ديال الزعتر مزيان. كما كتشوفوا كنحاول نخرج من هذاك الماء. وها هو انا عندي كما كتشوفوا، ها هو عندي هنايا. ها هو هذا راه ديال 3 سنين، انا ما كيخطانيش. سيرتو حنا كنديروه في الاكلات البلديه بحال الرفيسه مدفونه، كنديروه هنا حتى في هذا الكبسه ديال الروز، كنديرو كاع في المسائل ديالنا. وهكا كمعلومه النفيسه كيديروا لها مع الزميطه البلديه. دوك نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. ويقدر حتى ماشي نفيسه زوينه بزاف، كديروا واحد شويه معاه وكتفوتوا في هذيك الزميطه مع التمر وبيض بلدي ما شاء الله. كتخوي النفيسه وكتعطيها اضرار الحليب. المهم هادو نصائح كنت نضيفهم لكم ان شاء الله تستافدوا معنا. وهاد المسائل انا مجربتها بذاتي. شفتوا ها هو هذاك الماء كيخرج صافي. هاد نعصر منه مزيان نستكثر منه هذاك الماء ديال الزعتر صافي نكملوا المراحل. هي مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا بعد ما حيت من هذاك الماء ديال الزعتر. المهم انا قطرته ها هو شوفوا ناشف. المهم الا بقات فيه شي قطره ما كاين حتى شي مشكل لان فيه الملح، والملح كما كتعرفوا مادام معقمون والزعتر كذلك. المهم هذه نضيف له ان شاء الله باش يكون اكثر صحي اكثر. ها هي كما كتشوفوا كنضيف له الزعفران الحر. المهم كتشوفوا كيتباع بالغرام كما كتشوفوا. ها هو الزعفران الحر غادي نضيفو له ان شاء الله.
وتقدروا تدقوها يكون عندكم دقوق. غادي نحكوها هي هكا بيدي هكا. غادي ندخلو هنايا في هذا السمن ديالنا ونحاول نمعكها مزيان مع ديك السمينه ديالنا. وبطبيعه الحال انا موجده القلوشه كما كتقولوا لها القلوشه ولا قبوشه ولا المهم كل واحد كيسميها. هذه هنا راني غسلتها بالملح والخل، درت الملح والخل وغسلتها مزيان وخليتها تنشف ليله كامله. خليتها تنشف لان الطيب كيف راكم عارفين كيشرب الماء صافي. خليتها نشفت مزيان. وهذا بالنسبه اللي بغى يستعملها ان شاء الله يا رب العالمين. وصلنا رمضان لا فاقدين مفقودين ان شاء الله. وعواشركم مبروكه. المهم كما كتشوفوا كتضيفوا له واحد المعلقه من هذا السمن. بحال انا عندي هذا السمن حايل يعني ديال 3 سنين. الا بغيتو يحرار لي دغيا غادي ندير واحد المعلقه كبيره مع هذا الكميه اللي عندي صافي. 15 يوم 10 ايام يكون موجود. واللي بغى يخلي على خاطرو عنده ما هكا المهم عندك ما تستعملي الكميه اللي هذه راه كتصايبي بها الاكله ديالك صافي كتخلي على خاطرو. وراه كيبقى لمده طويله. راه كيبقى حتى كاين اللي عنده حتى ديال 30 عام ديال 20 عام كيستحقوا بزاف هكا للدواء. طلبوه الناس للدواء سيرتو كيقول لك مرضى الروماتيز كيدهنوا به. هذا زعما زوين وحتى انا استعملته. المهم هذه هي الطريقه كما كتشوفوا. كندخلوا هذاك هذا زعفران الحر مزيان. اللي ما دارش زعفران معليش المهم كاضافه ان شاء الله. راكم عارفين الزعفران الحر الفوائد ديالو كثيره بزاف. وهكذا صافي حتى ندخلوا هذيك الزعفران مزيان وغادي نجمعوا ان شاء الله. شوفوا ما شاء الله كي كيذوب. وتقدروا تضيفوا بحال ديروا زبده بلديه وتضيفوا لها زبده عاديه كما كنقولوا حنا هذيك الزبده الروميه. ولا تقدروا ديروا نصف كميه زبده بلديه ونصف الكميه اخر صافي كتوجدوه. وبطبيعه الحال ان شاء الله بلغنا رمضان ان شاء الله حنا وياكم لا فاقدين مفقودين ان شاء الله يا ربي. ومزيد من الطاعات ونصوموا بالصحه والراحه حنا وياكم ان شاء الله. توجدوا به كاع الشهوات ديالكم في الحريره في كسكسو في هكا ديروا محمصه ديروا لما لا حتى الشيشه ديالكم هكا تضيفوا لها واحد شويه. المهم هذه هي كما كتشوفوا صافي. راني حاولت كاع هذيك الكميه ديال الزعفران ندخلوها مزيان صافي. دابا غادي نكورها هكا ونشد هذيك القلوشه ديالنا نحطو على جانب هاد الاواني ديالنا ونشد القلوشه ديالنا اللي غادي ندير فيها. ولا تكون عندكم هكا بقاله ديال الزاج هكا حتى هي راه زوينه. ها هو انا نديرها فين هذه شوفوا ما شاء الله راه قعد لي 3 سنين صافي. كتكون معقمه حتى هي بالخل والملح وتعقموها صافي. درك غادي نديو ناخذو. شوفوا ها هي هجرات لي بزاف من طلقتها كما كتشوفوا. هذه ان شاء الله غادي نبدا نديرها. شوف وهذه ما تخليوش كاع الهواء يدخل. هذه لابد ديروا لها هكا شوفوا كما راني نوريكم هكا تمشيوها كاع ما تخليوش بلاصه الهواء. ها هي شفتوا تعمروها هكا مزيان ما تخليوش الهواء من الجوانب هكا. هاد الطريقه بحال كتملسوها كما كتشوفوا. ها هي صافي. غادي ندير كاع هاد الكميه ان شاء الله ونغلقها بحول الله. هي كما كتشوفوا القلوشه ديالنا. المهم هي نورمالمون خاصها تكون طالعه حتى لهنا. انا الكميه هذه هي حيت كبيره عندي القلوشه صافي. كما كتشوفوا انا غادي نديرها مباشره هذاك الزعتر هكا نفرشها هنايا. قلت لكم الا كانت عندكم الكومبريس المهم نتوما من هذه حراره وكلشي غادي ديروه غير بحال كتهزوا بالمعلقه هذاك الزعتر كتحيدوه راه غير الفوق صافي. كتبداو تحيدوا منها صافي. انا غير درناه كمعقم وصافي. وتقدروا كاع ما ديروش الزعتر ما ديروش. المهم كما كتشوفوا هذه نفس بعدا اللي كنت مغطيه به ديجا اللي كنت مخليه. راني درت له هذاك اللي كان فيه بعدا هكا. كتحاولوا مزيان تغطيوه ما تخليوش النفس تدخل ابدا هكا كديروا هذوك الجوانب هكا تكوفريوهم بالهواء وتزيدوا. المهم تغطيوه ما امكن هكا. ها هي هكا كتشدوه حتى من هاد الجوانب منا كيتغطاو صافي. وهذه ندير عليها ان شاء الله كما كتشوفوا نزيد وحده
تخليوش الهواء يدخل هكا. صافي راه في واحد البلاكار كي قلت لكم تخليوه من نهار الشهر المبارك ان شاء الله الفضيل تقدروا تحلوه. المهم 15 يوم ترقبوا عليه، الا حراره صافي غادي يحرر شويه صافي تبقاو تستعملوه. وهذه هي الطريقه ديال السمين ديالنا ان شاء الله البلدي، وان شاء الله تصوموا بالصحه والراحه ان شاء الله يا رب العالمين. والى فيديو قادم بحول الله.